عليكم المازيت الغزالات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنيين كما العاده؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وفي الصحة وراحة البال، كي كتقول الملكة ديما، لانهم هما اهم حاجة في الحياه. الا خطاو الصحة وراحة البال ما كاين والو، حتى حاجة ما كاينه والو. اش اخباركم البنات؟ توحشتكم، غبرت على اليوتيوب لانه بكل صراحة كيجي واحد الوقت كنبغيو نستاكيو شويه، فداكشي علاش ما سجلت لكم حتى شي فيديو. المهم عدنا والعودة لكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. غتقولوا من هاد المسطيه هذه بدات الفيديو هكا لابسه شباطي في رجلي وحوايج الزنقه؟ لانني مشيت نتقدى وجيت حيدت السبر ديالتي تما ولبست شباطي باش دخلت la spesa من البالكو، لان ملي كنتقدى كنخليها على الاقل واحد 10 دقائق برا ولا ربع ساعه. المهم البنات، شحال هادي ما نتوما عارفين الحجر الصحي وكيفاش كندوزو الامور، فكنخرجوا نهار السبت اولا الحد كنمشيو ناكلوا في restaurant ولا شي حاجة ولا اللي كتب الله ولا في شي بليصه. فهادي مده ما كانش هادشي، وانا ولدي عزيز عليه السوشي بزاف، فقررت باش نصاوب له السوشي في الدار وغادي نشارك معكم كيفاش كندير السوشي. نتمنى ان شاء الله الطريقة ديالي تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وغادي نهضروا في بزاف د الحويجات ديال الطاقة الايجابية. البنات، بالنسبة للطاقة الايجابية حنا خصنا نقلبوا عليها، لان كما كتعرفوا دابا كل حاجة قدامنا كتجيب لنا الطاقة السلبيه، فكنحاولوا نخرجوا حنا داك الطاقة السلبية وندخلوا الطاقة الايجابية. مثلا في الدار، انا مثلا هذا النهار شنو درت؟ نعست تشبعت، لان نهار الحد تشبعت نعاس ونضت حليت الدار كاملة البنات، واخا البرد حليت السراجم، حليت سراجم البالكو هنايا، البالكو اللوراني، السراجم، كلشي كلشي، لا يا باستا، حليت كلشي وطلقت سورة البقرة في الدار، لانه الطاقة الايجابية كتخرج والطاقة السلبية كتخرج عفوا والطاقة الايجابية كتدخل. هذه مسالة نتمنى ان العديد منكم، نتمنى ان اللي ما كيديرهاش يديرها، وكنظن ان العديد تبارك الله منكم عارفين بلي سورة البقرة ما شاء الله. ما غندخلش في هذا الموضوع لانكم نتوما عارفين ادرى مني في هذه المسائل هذه، فبغيت نشارك معكم غير شنو. صافي ونضت درت لك على الدار تردي النيت، بقى لي غير الارض نغسلها، عاد نغسلها دابا. واخا تشوفوا الظلام راه باقي الحال، غير انا خرجت تقديت باش ما يمشيش عليا الحال، لان نهار الحد ال supermarché كيسد بكري، فقلت نخرج نتقدى وعاد نجي نكمل شغلي. بقات لي غير الارض نغسلها، وملي غنغسل الارض غندوز نوجد داكشي ديال السوشي، وغادي نبخر الدار بشوية ديال ما لازماتي. عاد جا هو اللعب، ديما حالتي معاهم هي هذه. غادي نبخر شوية الدار بشوية ديال العود اولا بداك الند اللي كيطلق الرويحه زوينه، يكون ديال الخزامه ولا ديال ال camomille ولا ديال l'agrume. l'agrume هما الليمون والحامض زعما مع بعضياتهم على حسب، ولا ديال الورد، كل وحده شنو كدير. المهم انا بما ان هادو هما اللي كيعجبوني قلتهم لكم، ولا داك الزيوت اللي كتكون الزيوت اللي فيها الريحه، ما عرفت شنو كنقولوا لها الزيوت، ما بغاش العبارات كتمشي كتلف العبارات. المهم ما نقويش عليكم في البلابلا، خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة اللي كندير السوشي. نمشي نحيد عليا حويجاتي، نرصي بعدا la spesa هي الاولى. اشنو خديت؟ غنشارك معكم البنات اشنو جبت معايا من spesa. انا كنشارك معكم كافكار، ماشي يعني باش نقول لكم شوفوا انا شنو تقديت ولا شوفوا انا شنو جبت. بما ان العديد منكم كيقول لك مليكة شاركي معنا كل شيء، فغادي نشارك معكم حتى اشنو خديت من السوبر ماركت. المهم الالمازات ديالي كما قلت لكم غادي نشارك معكم اشنو خديت هنا غير الماء. هانتوما كتشوفوا، انا قلتها لكم ومازال كنقولها لكم البنات، ماشي غنشارك معكم باش نوريكم انا شنو خديت، غادي نشارك معكم لانه باش الانسان كياخذ افكار. ربما انا شي حاجة نكون ما كناخذهاش ونشوفها تعجبني، ربما نتوما كذلك. وغنهضروا حتى الطريقة ديال كيفاش كندير انا التقديه. انا كنسجل كل حاجة خاصاني وكنلصق الورقه، ملي كنكون غادا نتقدى كنحيد داك الورقة هذيك وكنديها معايا. المهم خديت هادو لولدي كيعجبوه، هادو كنجيبهم البنات انا كنديرهم في الثلاجه، ملي كيبغي يهز وحده كيهزها ويسد بواطه. خديت فرينه ديال الحمص اللي كندير بها كران، دابا نشارك معكم الوصفة. خديت شوية ديال القرعة لقيتها scontata، مطيشه، خديت الملحة جوج لانني جلست بلاش فجبت وحده يعني غنستعملها وحده غادي نخليها من بعد ضروري احتياط. بما انني جلست بلاش قلت اللهم ندي جوج بعدا وحده تبقى لي احتياط. رجعت كنسعى الملحة عند جارتي. خديت الكاسيته الماندارين البنات، لانه خديت هذه لانني لقيتهم كانت ب 4 اورو 99، دايرين لها اورو 99، فخديت هذه. المهم راه اختكم في الطريق قضات الغلط، انا من داك النوع اللي ما كيصبرش على الماندارين. خديت هادو ديال Céréales Mulino Bianco اللي ياسين كيعجبوه بالحليب. الباكيت اللي ضروري. انت هنا اختكم قضات غرض، شفتوا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. الروز انا كنجيب بسمتي، ولكن بما انني غندير السوشي خديت هذا الكارنا يا حي كارنارولي، هو هذا اللي كيدار به الريزوتو البنات، خصني باش يجيني شوية كيتلصق الروز. ميكا خديت هادو ديال السيرومي ولا السلومي ولا ما عرفت شنو كيقولوا له، bastoncini. والفرماج le arance اللي ضروري ما تقاوش حيت البرد. وخديت avocat وحده لانني كتعجبني انايا في السوشي، غنديرها في السوشي، والنص الاخر اللي بقى غندير عليه الحامض والبزار ومليحه، وغناكلها هكاك بالمعلقه. ما بدا كدير هاد الحالة l'avocat. وهنا خديت الفيلادلفيا لان غنحتاجها. خديت هذا الروز الاسود البنات، كنت غنجيب الروز العادي ونطيبو انا هذاك الكحل، mais لقيت هذا déjà واجد بزيت الزيتون، خديت هذه. وهنا البنات خديت جوج ديال ال salmone، لان انا موالفه كنجيب وحده بصراحة بلا سوشي، بلا ما ندير السوشي كيعجبني ال salmone انايا، كندير عليه الحامض وكناكلو، ولا كندير به الباستا ولا شي حاجة. mais بما انني لقيتهم scontati جبت جوج مطيحين في ال salmone في ال penne، فجبت جوج. البنات انا هذه قاعدة فيا، هذه البنات كيقولوا لي ملكه كي كديري تسيري مصروفك، هذه حاجة من الحوايج اللي بغيت نشارك معكم. انا فاش كنلقى الحاجة scontata كنجيب من هذاك الشيء، مثلا الباستا عندي الكافي، يعني لان كنت لقيتها scontata ما نقول لكمش عمرت ال carrello بصراحة. الصلصه هكذاك، زيت العود ملي كنلقاها حتى هي ناقصه هكاك، المواد الاساسية ملي كنلقى مطيحين في الثمن ديال الحاجة اللي ما غتخسرش كناخذ منها بزايد. وهذا الشيء كيعاونني البنات في تنظيم المصروف ديالي، لانه ملي كتاخدي الحاجة scontata كتنقص عليك وكتبقى لك مده طويلة ملي كتاخدي منها بزايد. حتى الحاجة الفريغو كناخذ البنات منها انا بزايد ملي كنلقاها scontata، ملي كنلقى زعما مطيحين فيها scontata هي هذيك ملي كنلقاها offerta. هنا خديت العصير، خديت هادو، خديت ثلاثة ديال les légumes ديال ال gusti مبدلين. خديت ال salsa rosa، وخديت هادو اللي كنمسح بيهم بما انهم تسالاولي ما بقاوش، قلت ارا ناخذهم هادو. ملي تاهما كنت لقيتهم واحد المرة scontati، كنت خديت منهم صيفطت منهم حتى لماما لانهم غزلانه البنات، هما اللي كتشوفوني كنستعملهم انا في الكوزينة ديال فنين. عرفتي شوفوا ها هما دايرين هنا واحد البليصه ملي كتقلبيهم، عرفتي واعرين هادو، وكنصبنهم في الماكينة بما انني محتاجاهم دابا. هادوك اللي عندي كلهم صافي رشاو وما بقاش، هذا راه كيضربوا، شتي كتاخدي ثلاثة واخا كتاخديهم غاليين كيضربوا مده طويلة الصراحة. الله كنحشيهم في الماكينة مع البنات الكوزينة وداك الشيء كيخرجوا كيديروا ها جداد بحال اللي جداد، وفي النظافة كينظفوا مزيان، يعني تدويزه وحده بهم كافيه، احسن من الاخرين هذوك ديال ال microfibra، داك ماشي microfibra، هذوك ديال microfibra واقيلا كيقولوا لهم، هذوك اللي هذوك دغيا كيتعلقوا مع الزيت مع هذا، راكم عارفين في الكوزينة فكيرجعوا حالتهم. هادو زوينين هادو الصراحة الله ملي كنديرهم في الماكينة غزلان واعرين. هنا خديت البروكلي اللي ضروري ما يقطعهاش. البصله الخضاريه البنات، انا البصله الخضاريه البنات بعض المرة كنجي مزروبه وكيجي فيا الجوع من الخدمة، فشنو كندير؟ كنجيب شوية الطويصه ديال الطون ونقطعها عليها، كتجي كندير عليها الحامض وداك الشيء كتجي غزاله. شوية غنرجع ناكلها هكا لان كتعجبني بالنية البنات البصله الخضاريه، يعني بدون شلاض، بلا ما نديرها في شلاضه كناكلها بزاف. الحامض اللي ضروري حتى هو ما يخطاش. صافي ال porro، حبوبه ال porro وبزيتيخه. وهنايا لقيتهم جايبين هادو البنات، هذا tonno، داك ال tonno الاحمر fresco وال salmone. بما انني غندير السوشي لقيتهم قلت علاش ما نجيبهمش، غندير عليهم شوية ديال الزنجلان وداكشي ونزيدهم حتى هما في الطبلة. هادو داك المرة لقيتهم جبتهم عجبوني، سمحوا لي، عجبوني. فهاد المرة عاوتاني جبت منهم، جبت وحده ديال ال salmone وحده ديال ال thon الاحمر. صافي هادشي اللي عطا الله، غندوز نمسح اللي غنمسح، نعقم اللي نعقم، ونرد كل حاجة بلاصتها، وانتم معايا باش تشوفوا الطريقة ديال السوشي اللي غندير البنات. شنو بغيت نقول لكم؟ انا مازال كنقول لكم انا ماشي شاركت معكم la spesa ديالي ولا شي حاجة، انا شاركت معكم لافكار فقط، وباش نقول لكم داك القضية ديال انا ملي كنلقى الحاجة solde كناخذ منها. يعني هاد المسائل هادي كتعاونني باش نسير المصروف ديالي، لان كاين النوع اللي كيمشي للسوبر ماركت كياخذ غير داك الحاجة اللي محتاج داك الساعة. لا، انا كناخذ بحال دابا لقيت، انا كما قلت لكم لقيت لا. استغفر الله، ما عرفت مالي، داك المندرين بدا يطلع لي هنا. لقيت الباستا وداك الشيء اللي هذا داك المرة فاش مشيت تقديت بالزايد. انا هاد المرة جبت يعني اللي خاصني وصافي، اللي ضروري، اللي كنلصق، اللي كنكتب في الورقه. فاش غنلقى شي حاجة scontata غنجيب منها عاوتاني ونحشي في الفريغو مثلا. والتقديه الجزار حتى هي الصراحة ملي كنمشي كنجيب هذيك هي البنات الاساسيه، تقديه الجزار. انايا ملي كنمشي كنجيب اللي خاصني كامل ونفرقو. هذيك كنجيب ديال الشهر، هذيك هي الحاجة الوحيدة اللي كنجيب الشهر وما كنبقاش عاد كنجيب ديال الشهر، كنفرقها على قد ميزانيتي وعلى قد الايام الله سبحانه وتعالى. يعني كندير شوية د اللحيمه، بحال دابا كنجيب كيلو د اللحم كنفرقو غير انا وولدي على ثلاثة ولا اربعه. كنجيب الكفتة حتى هي كنفرقها وكنحشي داكشي في الفريكو، وهكذا غادية مع الميزانية خلاوه. خليكم معايا، قويت عليكم في الهضره، خليكم معايا باش نشوفوا طريقه السوشي. الالمازات الغزالات، اول حاجة غادي ندوز نديرها هي غندوز نطيب الروز، لانه باش يبرد باش نقدر نصاوب به السوشي. الا بقيت معطلة في الطياب ديالو ما غاديش يبرد. قبل ما ندوز نديرو يطيب غادي خصني نزيد نطوال، غادي نغسلو مزيان. باش كتحيد منه داك النشا شوية. انا قلت لكم هذا هو النوع ديال الروز اللي كناخذ، صبروا نحيد باش ما تمحلناش. هذا هو النوع ديال الروز اللي كناخذ، هانتوما كتشوفوا ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. ها هو البنات. المهم البنات كنغسل الروز مزيان، لانه ماشي غسله وحده، جوج او ثلاثة باش كيحيد منه النشا. ومن بعد غنوريكم الخلطة اللي غادي ندير باش كنسقيه ملي كيطيب. هانتوما شفتوا غسلتو، دابا غندير عليه الماء ونديرو في الطاوه ديال الروز. البنات اللي ما عندهاش طاوه الروز ماشي بالضروري طاوه الروز، انا جبت طاوه الروز لانه باش نتهنى منه ما نبقاش مقابلاه تما، كنديروا الوقت وكل شيء باش ما نبقاش مقابلاه. هذاك علاش جبت طاوه الروز. المهم ما تديوش على ال prise اللي غنطولاه واش كيبان لكم هنا ولا لا. صبروا نقلب الكاميرا شوية هكذا تعايلي كيبان. OK كما قلت لكم ماشي بالضروري الطاوه ديال الروز البنات، راه يمكن لك ديريها في كاسرونه وغيطيب، غير هو خصك تبقاي ديروا البال وصافي. صافي غنزيدو واحد شوية د الماء. ماشي فوت الحد ديال الماء. OK صافي ما غندير معاه حتى شي حاجة البنات، لانه من بعد دابا نقول لكم. OK من بعد دابا نقول لكم الخلطة اللي هانتوما غتشوفوها، الخلطة اللي غندير له باش غنسقيه ملي غنحيدو. غندوز دابا حيره مع كاميرتي انايا، غندوز نقي نغسل ال poulpe اللي كنت سلقتو، كنت دايرة في الثلاجة حقاش ما كانش عندي الوقت باش سميتو. وغادي نقطع بطاطا. انا قلت لكم ما يعني ماشي غنصاوب غير السوشي، غندير ال restaurant في داري. هذا اللي بغيت نقول لكم، داكشي اللي قدرني عليه الله. نقي داك ال poulpe داك الاخطبوط لان سلقته فبقى فيه هذا الشيء ديالو، غادي نحاول نحيدو ونقطعو طراف ونسلق شوية ديال البطاطا باش نديرو شلاضه. يعني شوية غنديرو شلاضه وشوية البنات غنديرو في ال congélateur، لانه راه تبارك الله كبير. هانتوما غتشوفوا ملي غنغسلو. ناري دار الجيلاتين. البنات انا هذا فاش جيت نسلقو. درت له الحامض وراق سيدنا موسى، هذا فاش سلقته، وشوية ديال الملحة. الالمازات الغزالات، نقيت داك ال poulpe، درت عليه المعدنوس هكا، غادي ندير عليه البطاطا من الفوق. البنات كنت غنحيد شوية باش كما قلت لكم في الاول، كنت غنحيد شوية باش نديرو صوص، ولكن غنديرو كله شلاضه. البطاطا سلقتها وخليتها بردات، غندير عليها شوية د الابزار، شوية زيت العود، الملحة صافي، والحامض غادي نعصرو ونكبو عليها. صافي غادي نشدو نديرو في العلبة، لان بطبيعة الحال ما غناكلوش كامل دابا، غادي نديرو في العلبة ونديرو في الثلاجة. كيعجبني انا البنات ال poulpe بهاد الطريقة. كنت غنديرو بمطيشه وداكشي، ولكن ملي غنبغي نديرو بمطيشه راني غنجيب الاخر اللي كيكون مجمد ماشي fraîche. انا كيعجبني هذا ال fresco، نديرو شلاضه كيجي زوين بصراحة. شكون اللي كتخدم بالحامض كيبدا فما قولي شكون اللي ما كتوقع لهاش هادي؟ انت كتقولي لنا شي حاجة اللي كيبدا فما كيسيل بالماء، الحامض كيسالي معايا. صافي ملي غنبغي غنجبدو. ايوا يا لاله، وندوزو نقضيو شغلنا الاخر. الالمازات الغزالات كما شفتوا صوب داك الاخطبوط، الروز طاب راه كيبرد لان خاصو يبرد على خاطرو. غادي ندوز غسلت المواعنات باش لافابو خوالي حيدتهم عليا. انا قلت لكم راه ما كنديرش المواعن في الماكينة، لان راكم عارفين البنات اللي متبعيني راهم عارفين كيف اللي وقع لي فيها، المشكل اللي وقع لي فيها كتخرج الماء. وغادي ندوز نصاوب بعد الكروفيطات غير شي كروفيطات، ما غنديرش كلشي البنات. انا هذا راني قلت لكم البنات، هذا كنت لقيته offerta وجبته. وبركة اختي، هادو اللي بقاو ردوهم صنيديقتهم قصرتهم يا ربي. لا تقيس علينا بلا 6 الحبات، 6 الحبات، 3 ليا و3 لولدي. يا بيلو قالوا لا صغرتي. هادو باش زوينين كتلقايهم في الكرتونه، يعني كتاخدي قياسك وتخلي القياس، واللي بغى يصاوبهم كاملين اللي تبارك الله راه بهم. هادو انا كنت لقيتهم offerta، خديت منهم 3 د الباكيات البنات، لان كيعجبني هذا كيجي زوين وهمي، يعني ها نتوما كتشوفوا داك الكبير ماشي داك الكروفيت الصغير. ايوا صافي نديرو هادو في الفريغو ونجي نشوف. المهم البنات هنا كما كتشوفوا شللت داك الكروفيتات، درت عليهم 2 كويرات ديال الليمون وجوج وريقات ديال سيدنا موسى، وغادي نردهم على العافية. والله يهديك. بالنسبة للعطريه البنات كنديروا غير الملحة والبزار وشوية ديال الاوريغانو صافي، والزيت ندير شوية ديال الاوريغانو ماشي بزاف اللي هو الزعتر. وغادي نخليه يطيب شوية عليه، غنقص البوطه كاع هانتوما كيف ما كتشوفوا، وغادي نخليه يطيب هكا صافي. يا ربي السلامة والعافية، ماشي مزيان. وغادي ندوز نوجد معكم la sauce اللي غادي ندير ناري على زدحف la sauce اللي غادي ندير للروز ديال السوشي. انا غنوريكم شنو غنحتاج فيها. غنحتاج فيها السكر والخل والملحه صافي. الخل انا ما عنديش بزاف، عندي غير هادشي، يعني غادي نضطر انني نزيد الماء معاه. المهم البنات هانتوما شفتوا القياس ديال الخل اللي كان عندي، الا عندك حتى اكثر ديريه. انا كندير تقريبا نص كاس. غادي نزيد الملح، ملح على حسب المذاق انتي وشنو بغيتي. والسكر البنات، انا ما عنديش السكر اللي هو غبره، عندي كنجيب غير داك السكر الاسود، فغندير هذا اللي كنعمر به اتاي. درت طوبة وحده، غنزيد شوية ديال الماء. هي راه ما خصنيش نزيد الماء، ولكن انا غنزيد الماء، ما عندي ما ندير. صافي، وغنشعل البوطه ونخليه يتقلى البنات حتى كيرجع على شكل بحال الشكل ديال، كيرجع بحال شكل ال sirop. ضروري خصو يغلى مزيان، كيرجع بحال شكل ال sirop. داكشي علاش غادي نقصلو البوطه ونخليه. نمشي نوجد داكشي اللي غادي نصاوب به السوشي. المهم البنات، هنا كما كتشوفوا شللت داك الكروفيطات، درت عليهم جوج كويرات ديال الليمون وجوج وريقات ديال سيدنا موسى، وغادي نردهم على العافية. بالنسبة للعطريه البنات، كنديروا غير الملحة والبزار وشوية ديال l'origano. صافي، الزيت، ندير شوية ديال l'origano ماشي بزاف، اللي هو الزعتر. وغادي نخليه يطيب شوية عليه. غنقص البوطه كاع، هانتوما كيف ما كتشوفوا، وغادي نخليه يطيب هكا. صافي، وغادي ندوز نوجد معكم la sauce اللي غادي ندير. ناري على زدحف. la sauce اللي غادي ندير للروز ديال السوشي. انا غنوريكم شنو غنحتاج فيها. غنحتاج فيها السكر والخل والملحه. صافي، بزاف عندي غير هادشي، يعني غادي نضطر انني نزيد الماء معاه. المهم البنات، هانتوما شفتوا القياس ديال الخل اللي كان عندي. الا عندك حتى اكثر ديريه، انا كندير تقريبا نص كاس. غادي نزيد الملح، ملح على حسب المذاق انتي وشنو بغيتي. عنديش السكر اللي هو غبرة، عندي كنجيب غير داك السكر الاسود، فغندير هذا اللي كنعمر به اتاي. درت طوبة وحده، غنزيد شوية ديال الماء. هي راه ما خصنيش نزيد الماء، ولكن انا غنزيد الماء، ما عندي ما ندير. صافي، وغنشعل البوطه ونخليه يتقلى البنات حتى كيرجع على شكل بحال الشكل ديال، كيرجع بحال شكل ال sirop. الالمازات الغزالات. المهم هنا بالنسبة للسوشي غادي نحتاج شوية د الخضرة اللي متوفرة عندي. انا هنا درت شوية د l'avocat، شوية ديال الخيار، وهنا درت السورومي ولا ما عرفت شنو كيقولوا له. المهم خديت الطون، شوية ديال الفلفله، وهنا l'avocat باش نزين، وخديت السلمون، وهنا الماء والزيت. من بعد غتشوفوني شنو غندير به. هنا غير الماء بوحدو. الزنجلان عندي انا هذا اللي فيه سميتو حار شوية، بهذاك اللي كياكلوا مع هذا بلا مش الراجل، ما عقلتش على السمية. المهم وهنا الزنجلان. المهم هذا خديتو هكا، الا ما عندكش الزنجلان هكا غير تحمري الزنجلان كافي. هنا الروز الفيلادلفيا والروز داك الكحل و les algues، هادو اللي كناخذهم انا. هادو البنات هما هادو كتلقايهم في ال hyper. المهم غادي ندوز نخلط الروز بداك ال sirop اللي صوبت. انا غنوريه لكم البنات. شوفوا ال sirop كي كيجي. هنا انا راه تحرق لي شوية، ما خصوش يجي هكا marron، خصو يجي بيض، ولكن ماشي مشكل. المهم البنات الزيت والماء هادشي علاش كنحتاجو. الالمازات الغزالات هنا كما كتشوفوا كناخذ الحشوه داك الخضرة وداك الشيء اللي باغا ندير لداخل، يعني على حسب كل وحده وكيفاش كدير الحشوه، كل وحده شنو باغية. خديت الخيار وخديت السيرومي. ودرتهم في وسط داك الروز، وكنبدا نلف بهاد الطريقة هذه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا بداك الحصيره، داك الحصيرة كتعاون بزاف البنات. صافي، وكناخذ الماء بوحدو، ماشي الماء والزيت، الماء بوحدو، وكنديرو في الجنب ديال l'algue وكنلصق، كنزيد اللفة واحدة اخرى باش كتلصق داك ال rouleau، كيلصق مع بعضياته. ها نتوما كيف ما كتشوفوا بهاد الطريقة كنحاول نثبتو مزيان. ها نتوما كتشوفوه راه ساهل البنات، اسهل حاجة. حتى انا راه ماشي بزاف باش تعلمت نصاوب السوشي، يعني مده قصيرة. دابا هذه واقيلا الثالثة من مرة وانا كنصوبو، يعني اسهل حاجه. وبيني وبينكم كيطيح اقتصادي احسن من اللي غتمشي تاكلي في ال restaurant. هو فيه تماره، لان في ال restaurant كتمشي كيحطوا لك واجد، ولكن هنا كتاكلي شي حاجة نقية اللي انت عارفه انك مصوباها، واقتصادي، يعني بشي حاجة قليله ديال المواد كتصوبي داكشي اللي بغيتي انتي. وكيف كتشوفوا البنات كل مرة كندير يدي في الزيت والماء، لان الزيت والماء ما كيخليش الروز يلصق لك في يدك ويعذبك في الخدمة، يعني داك الزيت والماء هادشي علاش كيصلح. صافي كنستمر بهاد الطريقة هذه. الحشوه يعني على حسب الاختيار، كاين اشكال بزاف ديال السوشي البنات، اللي بغات يعني تعرفهم راه كاين في يوتيوب اشكال وانواع، ولكن انا كنفضل هذا اللي simple، يعني بهاد الطريقة هذه. هنا زدت الفيلادلفيا لداخل، هذا بالفيلادلفيا كيجي غزال البنات بالفرماج. حتى ما عندكش الفيلادلفيا ديري اي فرماج زعما يصلح للدهن، راه ماشي بالضروري فيلادلفيا. انا قلت لكم والله العظيم الا كتحسي ملي كتصوبي هكا في الدار كتحسي بالسوشي نقي، ويعني وما كيطيحش غالي. مثلا غتضربي الحساب المواد، غتاخدي مثلا داك l'algue والزنجلان والصوجا وهذا داكشي راه يعني غيبقى لك، راه غتاخدي بحال دابا جوج باكيات ديال l'algue غيبقاو لك. انا هنا في هادشي كامل اللي صوبت ما خدمتش حتى نص باكية وحده. صافي هنا كما كتشوفوا درت الفلفله، درت السلامون، درت الخيار والفيلادلفيا. البنات لداخل انتي وشنو عندك وشنو متوفر وانتي شنو باغا المذاق اللي ديري. البنات اللي غيسولوني شنو هما l'algue، l'algue هما واقيلا كنقولوا لهم بالعربية طحالب البحر، واقيلا الطحالب. لا الا عرفتوا البنات شنو هما سميتهم بالعربية كتبوها لي في التعاليق. انا كنظن انهم الطحالب، الطحالب وقيل هما داك النباتات اللي كيكونوا، ما عرفت والله ما عرفتش سميتهم بالعربية بصراحة، لان كاين بعض الكلمات اللي مثلا انا في المغرب ما عمري كنت كنستعمل هاد les algues، حتى جيت لهنا يعني تا بغيت ندير السوشي لولدي عاد عرفت ان سميتهم les algues. داكشي علاش كنقول لكم les algues. اللي عارفه شنو هما سميتهم بالعربية البنات تقولها لنا عافاكم. البنات هنا واحد الحاجة بغيت نشير لها، انني انا داك الروز الكحل خديته واجد، راكم شفتوه في ال sachet، يعني ما بغاش يلصق لي بحال الروز اللي صوبت انا هنا. هذاك ال sirop اللي كنصوبو كيلعب دور كبير، يعني حتى لا بغيتي ديري الروز الكحل شري الروز الكحل وسلقيه انتي وصوبيه انتي بداك ال sirop اللي وريتكم، لان هانتوما كتشوفوا بقى حبه حبه ما بغاش يلصق لي بحال الروز الاخر، يعني جاني صعيب في الخدمة. وهنا الالمازات الغزالات غتشوفوني كندير داك الزنجلان الاخضر اللي من السم، غندير عليه الروز نيشان، درتو في الحصيرة، ولكن الحصيرة راني دهنتها بالماء والزيت هذاك اللي عندي واجد باش ما يلصقليش فيها الروز. صافي وغندوز ندير الحشوه حتى هو ديالو اللي درت فيها داك ال surimi. هاد كلمة ال surimi ما كتبغيش تخرج لي مقاده، ما عرفت علاش. صافي غندوز ندير حشوه واحدة اخرى وغنستمر بهاد الطريقة هذه البنات حتى التالي، وغتشوفوا الطريقة ديال التقطاع. انا قلت لكم الحشوه كل وحده وشنو كتبغي دير. وهنا المازاتي الغزالات دزت التقطاع، المهم اللي كطرف اللي قطعته كتاكلو. البنات اهم حاجة غنقولها لكم على التقطاع ان الموس يكون ماضي، هذه اهم حاجة وضرورية. وتحطوا حداكم شي منديل اللي هو فازق، لانه كتكونوا دايرين لداخل الجبن السلامون داكشي الطون، فالموس ملي كتضربي به وتعاوديه هانتوما غتشوفوا بحال اللي كيتوسخ شوية، فكيبدا يلصق لك في داك التقطيعه الثانية. داكشي علاش خصك يكون حداك شي منديل فازك اللي تبقاي تقطعي به، اللي تبقاي تمسحي به الموس. صافي، واللي قطعته كنكون حاطه حدايا البلاطو، كنبدا نستف فيه نيشان. هانتوما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه البنات، كيجي رائع رائع. جربوه لوليداتكم، راكم عارفين اغلبية الوليدات كيعجبهم السوشي وحتى حنا الكبار بصراحة. صافي، كنستمر بهذه الطريقة هذه التقطاع كما قلت لكم، كنبقى نهز rouleau ب rouleau. الاهم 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 الموس يكون ماضي باش ما يمحنكمش، وتحطوا حداكم شي منديل فازك اللي تمسحوا به الموس باش ما يبقاش يتوسخ لكم، لان ملي كيتوسخ الموس كما قلت لكم كيبقى يلصق. وهنا المازاتي كما كتشوفوا كما قلت لكم كنستمر بداك الطريقة، تقريبا قطعت كل شيء. هنا غندير هذاك اللي درت له الروز من برا، غادي ندير له الزنجلان، فكنقطع وندوز في الزنجلان ونحط، نقطع وندوز في الزنجلان ونحط بهذه الطريقة هذه. هذاك درت له داك الزنجلان الاسود كيجي زويون. صافي، وغنستمر هكا وغتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله بحول الله، وجربوه وغادي يعجبكم. الالمازات الغزالات، انتم شفتوا كيفاش صاوبت السوشي. مشيت كنحل les gastriques وانا نفرع صبعي، ماشي مشكل. المهم وجدت الطبيله ديالي، انا غنوريكم كيفاش جات. البنات كنعطيو واحد الوقت لراسنا، كنعطيو واحد الاهمية لراسنا. ماشي اختي ال restaurants سدو صافي توقف حياتنا، لا، ناكلو الحوت في دارنا نديرو ال restaurant في دارنا. هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات. انا غنوريكم الطبيله كيفاش جات. خصني عاد نغسل الماعن حتى نتعشى، حتى يا اختي ندخل لل restaurant. ملي ندخل لل restaurant ديك الساعات صافي تيو تيري بيو تيريري وغلاوه، نتعشى ونتلاقاو. المازاتي الغزالات، ها نتوما كتشوفوا هادو هما الكروفيطات اللي صوبت. هنا حليت داك ثلاثة الغوستريكي، ياسير ما كياكلهمش، يعني هادو كناكلهم بوحدي. صافي، درت هذاك ال tonno rosso، هذاك الطون الاحمر، درت هنا ال saumon والسوشي ديالي، وهنا درت هذا ال poulpo او الاخطبوط بالبطاطا، وهنا السوشي البنات. ها نتوما كتشوفوا كيفاش جا زويون الصراحة الله، وتلبنا كيجي غزال. غتبعوا الطريقة ديال الروز اللي قلت لكم، داك la sauce اللي قلت لكم انا ديرو، هذيك ضرورية ومؤكده. الا ما درتيش داك la sauce هذيك بحال اللي ما درتي والو للروز كنقول. ايوا هذه هي العشيوه ديالي انا وولدي، بصحتنا وراحتنا. نزيد له الصوجه وياسين غادي يدير لي حاله الا ما حطيت له الصوجه. المهم نتعشاو ونتلاقاو. الالمازات ديالي، نتمنى ان شاء الله الطريقة ديال السوشي تعجبكم، ونتمنى ان شاء الله la vidéo تعجبكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم زوينين. وبالنسبة لموضوع الطاقة الايجابية البنات، كنت غادي نجلس دابا نهضر فيه، mais الفيديو غيجيني طويل. غندير ليه فيديو مخصص لان فيه ما يتقال. موضوع الطاقة الايجابية ما ندخلوش في هذا الفيديو لانه خاصو la vidéo ديالو تكون بوحدها ونهضروا فيه بالتفصيل ان شاء الله بحول الله. عما قريب غندير لكم الفيديو ديال الطاقة الايجابية وكيفاش نبعدوا عن الناس السلبيين وكيفاش ندخلوا الطاقة الايجابية لدارنا، لوليداتنا، لحياتنا. خليتكم على الف خير، نتمنى ان شاء الله الفيديو تعجبكم. نمشي نبدل حويجاتي ونلبس بيجيمتي ونشد راحة في راسي، لان خصني ندير فيلم انا وياسين دابا نتفرجوا فيه. هذه من الحويجات اللي ضروري نديروها، اننا نعطيو الوقت الكافي لوليداتنا ونهتموا بهم. بما اننا دخلنا لل restaurant في دارنا، خاصنا ندخلوا للسينما في دارنا. ما ديوش على ملكه غير مفروحه. لا يخطيكم عليا البنات، والتعاليق ديالكم زوينين. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاية.